السلام عليكم les amis، كنتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير. عشاق السفر، حاولوا قبل ما تسافروا تدخلوا هذا ال site اللي كيعطيكم فكرة على اي مدينة بغيتو تمشي لها، وفيه بزاف الخاصيات. فيه الخاصية انك كيفاش كتمشى، كيف تشوف ديك المدينه، ولا كنتي سايق طوموبيل كيفاش تشوف ديك المدينه، وحتى الا كنتي فوق الطيارة كيفاش تشوف ديك المدينه. هذا ال site فيه بزاف خاصيات، كيعطيك حتى معلومات على الاوتيلات، اثمنه، اي حاجة في ديك المدينه. فحاول تحتفظ بهذا الفيديو عندك وتبارطاجي مع les amis ديالك الا كنتي كتفكر في السفيره، وبارطاجي باش تشجعنا باش نبقاو نجيبكم دائما الجديد.